نبغي دوش حامي وزعطة ولدي حكيلي. قوايمي قوايمي غادي نضرب فيها تدويشه نولي مولا ديزويطه. يا ربي ربي مازالني انوشه. يا حوجي حوجي البريكه والراحة داوها الجنون. يا حوجي زعطه زعطه مالك ما بريكتي تشينيه والراحة ما لقيتهاش. صبري تشوف ويوم والله لا تودرت لي. وانت شا كندير عندك راك تكمي؟ والله نقطع لك شنايفك طروفه. لا لا كيف كنا غادي نديرو شوايه انا وصحابي. ما كان لا شوايه لا قلايه، ودوك انا باش نشعل الغاز. اي شعلي بصبعه. سما راك تزعق عليا. شوف يا بريكتي يا انت في دي الدار، خوف تفكر لما مديتها. والله ما تفكرت مو. صح الغاز صحابك تيتسويت نجيبهم هنا للدار وانا ندبر راسي. صح. وين زعطة؟ وين حميطوش مليح اخويا. اسمع راني عرضتكم للفطور، قول الشاشة وروحوا. علاش كاين؟ وقيلا خالتي زبطه غادي تعاود الزواج. لا ربحت ال sixième. بركة ما تشكل عليا، روح راني داير لكم صداقه. اي صح اخي راني جاي. ايوا مرحبا بكم خوتي. الله يسلمك زعطة. يا خويا زعطة راني شم ريحة الطعام. Tenue de travail. بصحتك اخويا، البس البس. زعطة اروح، انا غير زيدني مغرف، نبغي نلعب gauche droite. غادي نجيب لك ربعه غير كونك وكيل. وكيل زعطة. امينك. انا batterie طاحت لنا اخويا، جيب لنا الغلقه خلينا نشارجو. سما راكم واجدين؟ واجدين. اي صاي. اما ايا جيبي الفطور. ويلا عندي بيبي. زفت اختي زريعتك كتان تطول وتبان. هذه كانت بكري يا صفقة، دروك بدلوها ولات على جال بريكتي نطيح لك la santé. اي هنايا عند الحيط وخلف دور. فتشي صفقة ما تجمليش كاع ليهم. والله مانا والله مانا والله مانا والله مانا. حميطوش انت اللي خونتها؟ كاش من نهار قلت لي عطيني نشعل وقلت لك لا؟ تمشي راجل، ومن اليوم ما راك صاحبي ماني صاحبك. حميطوش نقال عليك من اللي كان في كرش الحرام واللي تخوننا البرايخ. شت صاحبك يولد خالتي صفقة دبري راسك معاه. خالتي زبطه والله ما نعاود انا اختك خالتي زبطه. زعطه خويا اطلقوني والله انا نخاف، عندي فوبيا من الكتاب. زعطه شوف ليك الله يحفظك. مالك وقيلاك باين انا عرضك للفطور. شوا فطور؟ هاك خويا هاك، عمري عزيز عليا. Thank you.